السلام عليكم ومرحبا بكم معنا. في هذه الحلقة غادي نهضروا على لا بروستيتيوشن. اخواننا الجزائريين ديما يسبوا المغاربه. عندكم العاهرات، عندكم شوف اختك في الخليج، شوف مهم بزاف ديال الاكاذيب ديالهم. المهم قررت نرد عليهم رد بسيط نشوفوا واش كاين. هذا السيت ديال لوفيس فرونسيز دو بروتيكسيون دي ريفوجي. نشوفوا ها هو نفس المصدر ofpra.gouvernement.1. في هذا السيت هذا عندنا واحد لاباج زويونه، واحد التقرير كانوا داروه. بغيت نخرج لكم هادشي، سمحوا لي. انفورماسيون سور لا بروستيتيوشن في بلاد جيراننا. نشوفوا واحد الحاجه مهمه، لاحظوا معايا هنايا بزاف هاد اللقطه هادي هنايا. Un sondage effectué par l'Institut Abbassa en 2007 a montré que l'Algérie comptait 1,2 million de prostituées clandestines. 1,2 يعني مليون فاصلة جوج، وهذا الشيء في 2007. يعني دابا تزادت لا بوبولاسيون، غادي يكونوا وصلوا 1.5 ولا 1.7. ولكن المهم في هذا الشيء chacune faisant vivre autour d'elle 3 personnes. يعني وحده هزا معها 3، هزاهم على كتافها، عايشين بلا مدخول ديالها. Il ressortait de ce sondage que 4 millions d'Algériens vivaient directement ou indirectement de la prostitution et étaient âgés ما مسوقناش. 4 millions في 2007 غادي يكون دابا شي 5 مليون ولا 6 مليون. هما لا بوبولاسيون ديالهم شي 40 مليون ولا كاع عطاهم 44. المهم 10% ديال لا بوبولاسيون ديال الجزائر عايشه من عرفتوا اللي كاين. لا بروسيسيون اي فيزيبل. دونك يعني شي واحد من يجي جزائري يقول لك نتوما في المغرب عندكم واضح داكشي عادي عندهم في بلادهم، في وعندهم هادشي ليغال. يعني نديرو اسمح لي كنترول اف نشرحوا على ليغال. فين هي؟ يعني من 66 بدلوا لا بروسيسيون ولات إليغال، ولكن حتى 2011 كان 19 ميزون كلوز اوفيسيال باقي محلولين سون ريغلومونتي. يعني هادو سو كونترول دو لا بوليس. يعني تمشي عند دون سي ميزون كي اكزيرس. يعني شوفوا معايا اون توت ليغاليتي، يعني عندهم داكشي ليغال. سمعتي؟ تيستو البنيات تمشي عند كوم لو ريليف بلا بلا بلا. selon une enquête في 2010 كلوز à كاينين لي ميزون كلوز à Oran. يعني دوك لي فام تيمشيو في الاول خدامين في الكلونديستان. يعني اللي ما كاينينش ديك 19 دار سميتو اللي عندهم، فهمتي؟ عندهم بزاف. يعني داكشي خدام في الكلونديستان في الشوارع وداكشي عارف كيخدم داكشي. ولكن من بعد شي وحدين منهم تيمشيو الميزون كلوز ريغلومونتي، تيمشيو نحبس للكوميساريه. السلام عليكم، بغيت ندير واحد لاكارت ديال فهمتي dans leur quartier de résidence. Après enquête, يعني تيديروا بحثوا عليها. les femmes divorcées mères célibataires هما اللي تيتقبلوا. يعني هادشي عندهم بقوانين وبحساب وتيجي واحد لاقيط ولدهم نيت يبدا تيسب في المغربيات اللي عندهم الشرف ديالهم اغلى من ما فهمتش انا هاد الشعب هذا، والله ما فهمته بالله. ريغل دراسيك. المهم يتخيل بعد حقوق الانسان elles ne peuvent pas quitter l'établissement sans être accompagnées par quelqu'un et informer le commissariat. يعني الحبس يعني اشنو المؤبد في هاد الخدمه ديال العاهرات، وما تخرجش ما تدور ما شوف الحماق هذا.
La prostitution présente dans la plupart des grandes villes algériennes. يعني وهران، عجيب، جايع، النبات، المسائل. المهم زيدوا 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 زيد. تخيل انت دابا هاد الشعب هذا مثلا هي بجايه بوحدها في هاد بتيت فيل، شتي تيشي ولا ما سميتها، اون بتيت فيل كاينه في بروفانس بجايه. هذيك لا بتيت فيل فيها 1500، وهادشي في 2011، يعني دابا دوبل داكشي ولا. اون توكا فيديو بسيط ظريف ظريف خفيف باش نوريو اصدقائنا في الجزائر، ما نقولش خواتنا لانه ديك خوا ديك الهضره ما عندنا ما نديرو بها. يشوفوا بعدا تيقول لك ملي يكون دارك بزاج ما ترميش بالحجر ياك. ايوا زيروا معنا نعماس، زيروا معنا باقي نلقاو لكم مصادر اخرى، والمجيء افضل ان شاء الله. يلا السلام عليكم.